يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان ربط حد بيتفاعل معي هاي ساعة البريك. بسم الله الرحمن إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. نعم الله يفتح عليك. وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. أكبر ما شاء الله. أولئك هم الصادقون.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، أحسنت، ما شاء الله الشيخ، ما شاء الله. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل ما شاء الله، جميل جدا يا حبيبي. ما شاء الله، أحسنت أحسنت أحسنت. وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. إن شاء الله. نعم نعم نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. ما شاء الله. يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل ما شاء الله. ما شاء الله. الله يفتح عليك. إن شاء الله. حلوة يا حبيبي. هكذا يا حبيبي. قل أتعلمون الله
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان ما شاء الله، أحسنت، أجملت، أكرمت يا شيخ ابن شعبان. ما شاء الله. يا شعباني ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله جميل حبيبي ما شاء الله. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. ما شاء الله. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد
ما شاء الله يا شيخ سيدي شعبان، حياك الله، بارك الله في عمرك. ما شاء الله. كمان يا حبيبي ما شاء الله. حبيبي الكبار ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى وربك وما قلى سوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله، أحسن وأجملت. ما شاء الله يا شيخ سيدي شعبان. ما شاء الله شهيدي ما شاء الله. الله يفتح عليك، جميل قوي. ايوه ما شاء الله حبيبي. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. جمعية القراء ما شاء الله، أحسنت أجملت أكرمت. وأما بنعمة ربك فحدث.
شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله